لك والله لا موتك، غير اني رنا ببجي. قصدك رنا برغي. حقطعك، حسويك اشلاء. صبري بس خل اخذ لمفور. ايش تاخذ؟ لمفور. خايف ايدك الانفور، خايف ايدك الانفور. هلا هلا، شو مسوي؟ بس خل اسمع. تنسى شيء اسمه ببجي، حتى ما تدخل على الببجي، كل شيء ما تسمع، كل شيء ما تسمع. موتك. خلي اسمع ال message ونحكي. ما تسمع ال message لان خسرت. اخربط وجهك، حتى وجهك اخربط، حتى بابا راح وجهك تموتيش أخربط. فيك انت، راح تموتي. عمي تحكي لك كلمة. عصير. كافي عاد، كافي عاد، خبصتوا لي البيت، شبيكم؟ ما تقولوا لي شبيكم؟ انتم اعطيتم مجال اكثر من اللازم. راح اجي يقول لك ترى صاحبتك عم تردهم من الشغل هسه. عيوني اكو شيء يا الله يحفظكم بابا. اقول لك حجية، عيني. الحجي شو مالهم؟ تاخرنا بعدين على سالم. دي صديق.